اتوقع دائما كانوا يقولون لي انه يعني شلون، وين ابوك وما ادري شنو. ما احس انه يعني، احس امي سدت مكان او غياب الاب.